السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على حبيبنا وأسوتنا وقدوتنا وشفيعنا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. من قام في ليلة القدر فقد فاز بأعظم 7 كنوز إن شاء الله. فيا ترى ما هي تلك الكنوز ال7؟ تعالوا نعرف بعد ما نصلي على حبيبنا صلى الله عليه وسلم. كل ما سأقوله في هذا المقطع لابد أن نعقبه بكلمة إن شاء الله، فكل ذلك لن يتم إلا بمشيئة الله. رقم 1، اللي ربنا وفقه للقيام واللي ربنا وفقها للقيام في ليلة القدر بفضل الله وهيفوز ب7 كنوز. الكنز الأول العفو عن كل ما مضى. تمام كده؟ وما بقولش المغفرة، بقول العفو، والفرق بين العفو والمغفرة كبير جدا. المغفرة إن ربنا سبحانه وتعالى يستر الذنب، تمام، ولكن يعاتبنا ويحاسبنا عليه يوم القيامة ولا يعاقبنا. أما العفو فالله عز وجل يأمر الملك بأن يمسح الذنب من أصل الصحيفة، فلا يعاتبنا ولا يحاسبنا ولا يعاقبنا بفضل الله. ولذلك أمنا عائشة رضي الله عنها وأرضاها لما سألت النبي صلى الله عليه وسلم كما عند الترمذي بسند صحيح، قالت له: إن وافقت ليلة القدر يا رسول الله فماذا أقول؟ إيه هو الدعاء بتاع ليلة القدر؟ قال: قولي اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. ما شاء الله، ما قالش اللهم إنك غفور تحب المغفرة فاغفر لي، إنما اختار لنا العفو، لأن العفو هو مسح الذنب من أصل الصحيفة. هنيجي يوم القيامة لا نتعاتب ولا نتحاسب ولا نتعاقب بفضل الله. يبقى العفو عن كل ما مضى بفضل الله سبحانه وتعالى. الواحد يكون جاي بذنوب وكوارث بقاله 30-40 سنة ما تابش منها، وكل ده يتمسح بأستيكة في ليلة واحدة، في كام ساعة بفضل الله، في حوالي 10 ساعات كل الذنوب تتمسح بفضل الله. هذا من فضل يعني الكريم التواب العفو سبحانه وتعالى. الكنز الثاني اتكتب لحضرتك ولحضرتك أجمل وأسعد الأقدار، لأن ليلة القدر هي اللي بتكتب فيها مقادير الخلائق من السنة إلى السنة. قال جل وعلا: فيها يفرق كل أمر حكيم. قال ابن عباس رضي الله عنهما قال: أي تكتب فيها مقادير الآجال والأرزاق والسعادة والشقاء من السنة إلى السنة. فلو وفقنا لليلة القدر فخلاص، قد تبدلت الأقدار لو كانت سيئة، وقد زادت السعادة لو كانت الأقدار سعيدة بفضل الله سبحانه وتعالى. وقلنا قبل كده إن القضاء نوعين: قضاء مبرم وقضاء معلق. القضاء المبرم هو ما يكون في علم الله في أم الكتاب، والقضاء المعلق ما يكون في علم الملك. قال جل وعلا: يمحو الله ما يشاء ويثبت وعنده أم الكتاب. يمحو ويثبت، ده القضاء المعلق اللي بيكون في علم الملك. إنما ما كان في علم الله اللي هو القضاء المبرم يبقى وعنده أم الكتاب. يبقى ممكن المقادير تتغير، ممكن المقادير تتغير إذا تبنا وعدنا إلى الله ووفقنا لليلة القدر، فالمقادير تكون أسعد الأقدار بفضل الله. الكنز الثالث إننا نفوز بثواب يفوق الخيال. نعم ورب الكعبة، لما النبي صلى الله عليه وسلم قال للصحابة إن كان في رجل من بني إسرائيل خرج مجاهدا بنفسه وماله فلم يرجع من ذلك بشيء بعد أن جاهد 1000 شهر. قالوا له: وأن لنا مثل هذه الأعمار، نجيب عمر منين يا رسول الله عشان نجاهد 1000 شهر؟ فنزل قول الله عز وجل: ليلة القدر خير من 1000 شهر، يعني أفضل من 1000 شهر بتاعت الرجل اللي خرج طائعا مجاهدا شهيدا منفقا في هذه الشهور، في 1000 شهر بفضل الله سبحانه وتعالى. يبقى هذا الأجر العظيم بناخده مش في 1000 شهر، لا، ربنا لو أراد أن يقول أن ليلة القدر ب1000 شهر لقالها صراحة، وكل لفظ وكل حرف في القرآن مقصود. شوف قد ايه. فالمولى عز وجل ما قالش ليلة القدر ب1000 شهر، إنما قال خير، والخيرية هنا مطلقة، ولم يذكر رقم مليون ولا مليار، لأن العرب في الوقت ده كان آخر رقم يعرفوه هو 1000. فلما واحد يكون عنده 1,000,000 دينار كان يقول: عندي 1000 ألف.
ما يعرفش رقم غير الألف، فربنا خاطبهم بأعلى رقم يعرفوه. أعلى رقم إيه هو الألف؟ ليلة القدر خير من 1000 شهر. ولما الخيرية تبقى مطلقة فهي بتقدير الكريم سبحانه وتعالى، قد تكون بمليون وقد تكون بمليار وقد تكون بأكثر، لا يعلم ذلك إلا الله. الكنز الرابع يا حبايبي ان احنا نكون اتعتقنا من النار، كما قال صلى الله عليه وسلم كما عند الترمذي بإسناد حسن، قال صلى الله عليه وسلم: ولله عتقاء من النار وذلك في كل ليلة. يعني في كل ليلة من ليالي رمضان لله عتقاء من النار. إذا كان ده في ليالي رمضان، فما ظنكم بليلة القدر، وهي أهم ليلة، لا أقول في شهر رمضان، بل أهم ليلة في السنة كلها بفضل الله سبحانه وتعالى. والعتق من النار لا يستلزم ان الانسان يكون معصوم، لان المعصوم هو النبي صلى الله عليه وسلم، لكن ربنا سبحانه وتعالى سيحبب الينا الطاعه. وان وقع احدنا في معصيه غصب عنه في لحظه ضعف، ربنا هيوفقنا للتوبه. الله عز وجل قال عن الثلاثة الذين تخلفوا في غزوة تبوك، قال عنهم: ثم تاب عليهم ليتوبوا. فالعلماء قالوا أن توبة العبد محفوفة بتوبتين من الله على ذلك العبد. ثم تاب عليهم ليتوبوا يعني ألهمهم بالتوبة، أدي رقم واحد. فلما تابوا أدي رقم اتنين، تقبل الله توبتهم، أدي رقم ثلاثة. فتوبة العبد محفوفة بتوبتين من الله عز وجل على ذلك العبد، وهذا من رحمة أرحم الراحمين سبحانه وتعالى. يبقى رقم 4، يبقى اتعتقنا من النار بفضل الله سبحانه وتعالى. والعتق من النار يبقى كده إن شاء الله لا يمكن ندخلها بفضل الله سبحانه وتعالى، لأن المولى عز وجل إذا وعد وعدا فإنه منجز لنا ما وعدنا. الكنز الخامس يا حبايبي يبقى فوزنا بمحبة ربنا، لأن ربنا قال: إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. وشهر رمضان شهر التوبة، وليلة القدر ليلة التوبة بفضل الله سبحانه وتعالى. فلما نتوب الله يحبنا سبحانه وتعالى. وقد قال صلى الله عليه وسلم كما في الصحيحين: إن الله عز وجل إذا أحب عبدا نادى: يا جبريل إني أحب فلانا فأحبه، فيحبه جبريل عليه السلام، ثم ينادي في ملائكة السماوات السبع: يا ملائكة السماء إن الله يحب فلانا فأحبوه، فتحبه الملائكة، ثم يوضع له القبول في الأرض بفضل الله. وقال جل وعلا في الحديث القدسي الذي رواه البخاري، قال: فإذا أحببت كنت سمعه الذي يسمع به، وبصره الذي يبصر به، ويده التي يبطش بها، ورجله التي يمشي بها، ولئن سألني لأعطينه، ولئن استعاذني لأعيذنه. الكنز السادس يبقى فزنا بالجنة بفضل الله. ما دام ربنا أعتق رقابنا من النار يبقى أصبحنا من أهل الجنة بفضل الله. الجنة التي قال عنها جل وعلا كما في البخاري ومسلم: أعددت لعبادي الصالحين في الجنة ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. الكنز السابع والأخير بفضل الله إن احنا نبقى فزنا برضوان الله سبحانه وتعالى. خدوا بالكم من حاجة، لأن من مستلزمات العفو الرضا. لو عفى عنك أو عفى عنك يبقى راضي عنكم. لذلك كان دعاء ليلة القدر إيه؟ اللهم إنك عفو، خدوا بالكم ركزوا في الكلمة اللي جاية دي، تحب العفو فاعف عني. تحب العفو، فكلمة تحب العفو يعني لو عفى يبقى راضي، يبقى بيحبنا وبيحب العفو وراضي عنا، فعشان كده عفى عنا. يبقى اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. ولذلك جاء في البخاري ومسلم أن الله عز وجل يوم القيامة ينادي على أهل الجنة: يا أهل الجنة، فنقول: لبيك ربنا وسعديك والخير كله في يديك. فيقول: هل رضيتم؟ فنقول: وما لنا لا نرضى، وقد أنجيتنا من النار وأدخلتنا الجنة. وفي رواية: وقد أعطيتنا ما لم تعط أحدا من العالمين. فيقول جل وعلا: ألا أعطيكم أفضل من ذلك؟ فيقولون: وأي شيء أفضل من ذلك؟ فيقول جل وعلا: أن أحل عليكم رضواني فلا أسخط عليكم بعده أبدا. فاللي ربنا وفقه لليلة القدر إن شاء الله فاز بالكنوز السبعة التي ذكرتها لحضراتكم. أسأل الله عز وجل أن يحبكم وأن يرضى عنكم وأن يعتق رقابكم من النار، وأن يجعلكم من الفائزين بليلة القدر، وأن يجمعنا وإياكم في الفردوس الأعلى مع الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم. بحبكم في الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.